forever. الموقف حصل ب 2014 تحديدا في شهر ابريل في يوم 16 في جنوب كوريا. في هاليوم خرجوا مجموعة من الكوريين للشغل والمدرسة في عبارة السيول، وكان في السفينة 476 راكب، ومع الأسف في هاليوم السفينة غرقت بسبب فشل قيادة القبطان، وهرب القبطان من السفينة أثناء غرقها بدون ما يساعد الركاب، وطلب من الركاب البقاء في السفينة لأن فرق الإنقاذ قادمة لهم، ولكن الحقيقة أن فرق الإنقاذ ما كانت بتجي أبدا، ونتج عن غرق السفينة 304 من الركاب فقدوا حياتهم، وكان منهم 250 طالب كانوا رايحين إلى رحلة مدرسية.